عاوتاني واحد القضية اللي هي ضرورية في العام الاخر ديال ال bachelor او الماستر، يعني فاش كيبغيو الدراري يتخرجوا، الجامعة الصينية كتفرض عليهم الدبلوم ديال اللغة الصينيه، HSK كيف ما كيتسمى، وعلى الاقل كيخص يكون عندهم مستوى 3. يعني كيوصلوا على اللغة الصينيه، كيوصلوا عليها وكيوصلوا على داك الدبلوم. يعني ضروري في لك بحال جيتي للثقافة ديالنا، ما يمكنش تغادر دي الشهادة وما تكون تتعرف والو في اللغة والثقافة ديالنا. voilà. Donc هاد القضية اللي كيخص يردوا منها الدراري في الاخر، حيتاش فاش كيجي عندك الواحد كتقول ليه لا راه خاصك من الاحسن دير سنة تحضيريه، حيتاش راه شنو عندك وشنو عندك وشنو عندك، كيقول لك لا راه غادي نضيع الوقت وهذا. فاش كيمشي يدير ال parcours اللي بغا هو في العام الاخر ديال ال bachelor اولا ديال الماستر كيلزموا عليه. donc هو ما حيلتو ال validation ديال les modules الاخرانيين، ما حيلتو ما حيلتو développer اللغه. l'anglais voilà. شوية اللغه. باش ياخذ هذاك، يدوز داك الامتحان باش ياخذ داك الدبلوم ديال اللغة الصينيه. شكرا جزيلا. وعاد زيد عاوتاني voilà على حسب المعيشه. Engaged in society you need the language, that's it. voilà. بارك الله فيك، شكرا. بغيت ندوز لنقطة أخرى اللي وجدتها أنا، هي بخصوص ال programs and universities. السؤال هنا، شنو هما انواع تاع ال programs؟ قلنا بعدا كاينين اللي من البكالوريا او لا من licence، هذه وحده. اش يقدروا مثلا يقراو تماك؟ على حسب، راكم عارفين شنو، ما كيعرفوش كلهم l'anglais، la plupart كيعرفوا اللغة ديالهم. donc مثلا خرجتي تقدا، بغيتي ت négocier شي حاجه، بغيتي تسافر، شي ورقة ادارية وهذا، donc كتكون libre ديال راسك وكتقضي اغراض راسك براسك، donc كتعرف يعني اللغة ديالك. to get in، شنو هما هاد ال fields او لا شنو هما القطاعات اللي يمكن يقراو فيهم الطلبة ولا التلاميذ المغاربة تماك؟ اش اللي متوفر لهم؟ وبغيت نسول عاوتاني، واش هادوك الجامعات، كاع الجامعات كاملين مسموحين للطلبة انهم يلتحقوا بهم، او لا فقط بعض الجامعات بالنسبة للطلبة المغاربه؟ Alors نبداو ب le point الاول اللي هو ال fields او المجالات اللي كاينين. المجالات اللي معروفين في الشينوا بزاف واللي كيتقراو مزيان في الشينوا كيف ما كنقولوا، هو المجال ديال كاين المجال ديال l'informatique اولا ديال l'ingénieur en général، يعني فيه بزاف ديال التخصصات بحال ال robotique، بحال ال AI، بحال ال computer science and technology، ال computer engineering، ainsi de suite. كاين عاوتاني مجال ديال l'économie، بحال l'économie internationale، commerce international، international economics and trade، ال business administration، business management، et ainsi de suite. عاوتاني تبارك الله. كاين كاين المجال ديال بزاف. الصحة حتى هو، oui كاين بزاف ديال التخصصات. حنا فاش كيجونا les bourses راه vraiment راه كاينين des filières اللي ما كاينينش كاين ما عندنا كاع هنا في يدار. المغرب. كاين ما ما كاينينش كاع يدار. في المغرب، ما دخلوش. كاين المجال ديال الصحه، كاين ال médecine générale، médecine dentaire، pharmacie، كاين ال biologie، ال biologie médicale، كاين l'ingénierie في شنو سميتها، في هذا، كاين ال dentaire، في ال pharmaceutical engineering، حتى هي l'ingénierie في ال pharmacie. المهم كاين بزاف يا سيدي صراحه. صباح، بغيت نسولك دابا، كاين ال domaine تاع ال teaching، حيت كاين شي دراري مشاو من هنا قراو تماك ولاو تيقراو تما في الصين، كاين شي جامعات هي illégal. راه mais هاكاك. الخدمه. هادشي اللي بينا نهضروا عليه، راه كاين بزاف المغالطات دايرة على هاد الصين تتمشي تماك. دابا الواحد كيخص، باش ندوزو لهذه القضية اللي هضرتي، كيخص الواحد يعرف شكون اللي غادي يسول، وكيخص من الاحسن يسول شي واحد اللي déjà قرا في الصين، بحال انا دابا déjà قريت في الشينوا وعارفه يعني اشنو كنقول. بالنسبة للخدمه، وهي معروفة دابا، الدراري تبارك الله راه كيقلبوا، كيعرفوا الدراري اللي déjà كاينين تما وهذا، هي معروفة باللي الشينوا illégal انك تقرا وتخدم en même temps، حيتاش ال study visa كيخصك تلتزم بديك الفيزا اللي عندك. لا، working من فيزا بعد. بوحدها. قصدت من بعد يكمل الدبلوم ديالو. من بعد، بطبيعة الحال من بعد عندك كيتفتحوا لك الابواب الا بغيتي تبقى في الشينوا، حيتاش عاوتاني كاينه واحد المغالطة عاوتاني ديال كيقول لك الا كملتي الدبلوم ديالك الشينوا كتجري عليك. ماشي بحال. القضية دي ما كايناش. بطبيعة الحال الورق ديالك كيخصك تقادهم، يعني كيف ما موالف la résidence كتبقى ت renouveler ها كل عام، يعني دير حسابك في هذا الشيء، mais ما كيعنيش ان الشينوا une fois يعني كيحضوك، كيتسناوك امتى تشد عيط داك السالي الدبلوم باش يجريو كيجريو عليك. عليك. وراه كاينين الناس تما اللي مكملين 20 عام دابا بعائلاتهم تبارك الله، كاين الناس اللي عندهم تبارك 12 الله. عام، كاين vraiment يعني الناس مستقرين تما، حيتاش la vie rose تما كيف ما كنقولوا. بطبيعة الحال كاينين حوايج فعلا. اللي هما خايبين، ما كايناش دولة اللي هي 100% parfaite، mais الشينوا هي واحد destination اللي كترحب بيك، الناس ديالها طيبين، ما فيهمش العنصريه، كيتساعدوا مع les étrangers حيتاش هما كيلعبوا هذيك ال principe ديال l'investissement في les étrangers، يعني كيحاولوا يمهدوا لك ويسهلوا لك كاع الامور اللي غادي تحتاج تما باش win-win، يعني انت investi ورابح، وتا هما la Chine يعني دولة بدات كتدخل les étrangers وبدات كتبان يعني في l'international. Good. بالنسبة لهاد ال domaine تاع ال teaching، واش كاين شي قرايه تماك انهم يقرا باش تكون استاذ وتقرا الانجليزيه؟ Si، كاين في ال master surtout. في كاين في الماستر. الماستر. يعني تشد licence وتمشي تكمل واحد العامين تماك. وكتزيد ال TEFL كيف ما كتعرف ولا TEFL ولا ال TESOL. TESOL، voilà. واحد فيهم. وكتخدم. بارك. و déjà هاد الخدمة ديال ال teaching هي واحد ال domaine اللي هو مطلوب في la Chine، حيتاش بداو كيدخلوا la langue anglaise للدراري من صغرهم، يعني من la crèche كيبغيو يعلموهم l'anglais حتى الفوق، donc كيبغيو ال foreigners باش يقريوهم تما. بارك الله فيك. غنعاود نسولك استاذه واحد السؤال تيبان لي يمكن جاوبتي عليه بخصوص هاد ال scholarships وال financial aid، يعني واش فهمت منك صحي لي عافاك، scholarships من شهر 1 حتى شهر 6 تيكونوا mini، ماشي بحال في اخر اللحظات؟ يعني اي جامعه بغيت نقرا مثلا الماستر ديالي كنبقى نتسنى وندفع اللي فيها scholarship وما تيعطيوني المنحه. بالنسبة للدفيع ديال scholarships، بطبيعة الحال l'agence هي اللي كتكلف بها، agence اجيال الدراسة في الخارج. باش ندخل معاك ال tips ديال ال types ديال scholarships ولا نهضر غير سطحيا؟ الا كان ممكن، yes، briefly، ما نديش d'accord. لك وقتك. Alors بالنسبة les types ديال scholarships، فيهم اربعة ديال الانواع اللي هما اساسيين ومعروفين. كاينه la bourse الاولى اللي فيها القراية فابور وسكنه فابور زائد salaire، يعني كتعطيك القراية gratuite، السكنة gratuite، ما كتخلص فيها والو، وكتعطيك واحد ال salaire mensuel باش كتصرف تما المعيشه. شكون اللي كاينه تيستافد من la bourse هاد اي؟ هادي كيستافدوا منها الناس اللي عندهم 14 الفوق في la note زائد certificat ديال l'anglais، ماشي بالضرورة ال IELTS وال TOEFL. اللي عنده IELTS وال TOEFL مزيان، اللي ما عندوش كيعودوا ب Duolingo الا كتكون. Good. يعني خاص تكون عندك ال certificat تاع ال English زائد certificate نقطة. ومن 14 للفوق، فاش في الباك ولا في ال licence doesn't matter. بجوجهم، بما ان الا كنتي عقلتي قلت لك بما ان l'inscription كتبدا قبل ما يشدوا الدراري ال bac، donc في هنايا كيشوف l'université النقط ديال 5 و 6 وال S1 ديال البكالوريا. هادو هما les notes اللي كيديو عليهم. في حاله الدري دار l'inscription من بعد الباك، كيشوفوا الوطني وكيشوفوا سميتو المراقبة المستمرة ولا moyenne générale، هادو هما les notes اللي كيديو عليهم. Voilà، شكرا جزيلا. Donc دابا المنحة B، المنحة B كاينه فيها A B. منحه B فيها قرايه فابور وسكنه فابور، ما كتخلص فيهم والو، ولكن ما كيعطوكش salaire mensuel، يعني المعيشة كتبقى على حسابك. هذه اما كتعطى على للدراري. حسابي، اسمحي لي، على حسابي نجيب فلوسي معايا من المغرب او لا part time jobs ما part شغلهم؟ time job ما كاينش، illegal، ما يمكنش. دابا لا مشى شي واحد بيقرا it's illegal to work part time jobs. As a student ما يمكنش ليك انك تخدم، surtout في العام الاول والعامين الاولين، وهذا interdit، حيتاش كيعطوك واحد المنحة وكيبغيو الدري باش يلتزم بها، يعني كيبقاو كيشوفوك واش انت كتحضر واش هذا. الا ما كنتيش intéressé بالمنحه كيحيدوها وكيعيطوها لواحد اخر tout simplement. تماما، يعني ماشي يعني تقول هنا عاطينكم investing فيك وتمشي انت تزابي هاك وهاك في بلايص اخرى. Voilà. Good. C. بالنسبة لهذه المنحه، بالنسبة لهذه المنحة كملي. الثانيه، كيف ما قلت لك القراية فابور وسكنه فابور، المعيشة كتبقى على حسابك. Entre parenthèses، المعيشة في الشينوا راه رخيصة بالمقارنة مع الدول الاخرين بطبيعة الحال، تقريبا بحالها بحال المغرب، وكاينين des choses اللي هما في الشينوا رخاص على هنايا في المغرب. Voilà، هادي entre parenthèses. هادي شكرا. هاد la bourse هادي كتعطى للناس اللي عندهم 14 الفوق، ياك؟ حتى هي وما بحال كتطلبش A. منهم، غير هادي ما فيهاش certificat ديال l'anglais، يعني sans certificat ديال l'anglais ما كتطلبهاش. Good. كاينه la bourse C اللي فيها القراية فابور والسكنه كتخلص، يعني القراية 100% gratuite والسكنه كتخلصها كل عام. هذه كتعطي الناس اللي عندهم 12 13 الفوق في la moyenne générale ديال البكالوريا ولا ديال licence. من بعد كاينه bourse D اللي فيها réduction في les frais ديال scolarité، tuition fee. و سميتها ال accommodation fee، هادي pourcentage فيهم في القراية وفي السكنه. يعني و le reste كتخلص نتايا كل عام. voilà، يعني هاد الاخرى A B C D، هاد D ضروري تتخلص واحد ال pourcentage في هذاك التسجيلات تاع الدراسة ديالك. في العام ديال القراية وديال السكنه. هذه بالنسبة للناس اللي عندهم 10 الفوق، يعني الناس اللي عندهم 10 حتى هما ما كيتحرموش من المنحه، كياخدها، كتكون عندهم منحه جزئيه. يعني اللي فهمت انا هو اي واحد اللي بغى يمشي للصين، اي واحد يمشي يقرا تماك، بطبيعة انت من الحال، صحاب بطبيعة A الحال. ولا وكلشي B ولا C، المهم راه كاين تماك. وكلشي كيستافد من المنحه. والناس مثلا اللي عندهم 10 في الباك وخداو منحه جزئيه، عندهم واحد la chance اخرى اللي هي مثلا في العام الاول كيمشي بديك المنحة الجزئيه، وابتداء من العام الثاني يا اما عنده هنا ثلاثة ديال الاحتمالات: يا اما الا كان كيقرا عادي، يعني عادي كي valider داكشي، كيبقى في نفس المنحه، يعني كيبقى في نفس المنحة اللي مشى بها في الاول. Le سميتو يعني القضية الاخرى اللي كاينه، اللي هي الا مثلا تكرادا، يعني طلع ال performance ديالو كان بين les meilleurs في la classe وهذا، يعني كتكرادا في المنحه، يعني كي مثلا كيطلعوه لل SEL فيها قرايه فابور وسكنه كتخلص. كان مثلا ما كيحضرش وكيشاغب وما كيدخلش السكن الجامعي ديالو في الوقت الى اخره، كيديغراديو في المنحة ولا كيحيدوها عليه carrément، يعني على حساب السيتو، على حساب اشنو دار. هاكا يعني اللي فهمت انا، اش اللي خاص يفهموا الطلبة ولا التلاميذ: مشيتي باش تقرا، سير تقرا، full stop. 100%. ما كاينش داكشي. شكرا، بارك الله فيك. غندوز للسؤال اخر بخصوص هذاك ال process for obtaining a student visa for China. واش كاين شي process لديك الفيزا او لا l'agence تتكلف ليك بكل شيء تصيفطك؟ بطبيعة الحال كاين process، يعني من بعد l'obtention ديال l'admission وجي W 202، هي واحد الورقة اللي كتخرج من البوليس اولا من ال gouvernement ديال الشينوا. هنايا كنبداو ال process ديال préparation ديال ال dossier ديال الفيزا. بطبيعة الحال l'agence كتكلف به، ولكن ماشي حنا اللي كندفعوا الفيزا، حنا كنبريباريو ال dossier مع l'étudiant ومع والديه. هو واحد ال process اللي هو ساهل بزاف. نهضروا هنايا على ال conditions ديال الفيزا ديال الشينوا، كاينه واحد les la conditions condition اللي هادو هي هادشي اللي ضروري نيت، les conditions باش يتقبل لك ال dossier. باش يتقبل وتقبل الفيزا. ال dossier. كيخص تكون واحد l'attestation de solde تكون فيها 6 ديال المليون، sans blocage bien sûr، وكتحط في الفيزا، في ال dossier ديال الفيزا مع les pièces الاخرين. هذه هي la seule condition اللي كاينه. la seule condition. يعني الشرط الوحيد هو 6 المليون تكون في ال compte تاع التلميذ ولا الطالب. لا، تكون في اي compte، ماشي بشرط تكون في ال compte ديال الطالب. يعني مثلا انت ami ديال هذاك اللي غادي يمشي، تكون عندك في ال compte ديالك 6 المليون، كتعطي ليه attestation de solde، ماشي الفلوس، كتعطي ليه attestation de solde وكيدفعها في ال dossier ديال الفيزا، pas plus. يعني ما كتعطي لا فلوس، ما كتسلف ليه ما حتى شي حاجه، والفلوس ديالك نتايا كتكون حر فيهم، ما كتبلوكيهم، ما كتخليهمش، يعني ما كتكونش ملزم انك تخليهم في ال compte ديالك واحد la période et ainsi de suite. Good. Voilà. يعني هادشي ساهل كان ال process ساهل لبي. ساهل، وحتى الفيزا garantie 100%، يعني مضمونه 100%، ما فيها حتى شي مشكل. Good، شكرا جزيلا. بخصوص هذوك travel restrictions، بخصوص ما عدا هذاك السجل العدلي ولا حسن السيرة هو اللي غيشكل ليه عائق. Oui، بطبيعة الحال الا كانت عنده شي سابقه ولا شي بطبيعة سوابق. الحال هذاك record history ديالو. Oui، داكشي علاش كيطلبوا، يعني ما فيهاش مشكل. شكرا، شكرا جزيلا صباح. بخصوص ال accommodation and living arrangements، عندي هنا شنو هما ال options for students in China، ال accommodation ما عدا في الحي الجامعي، the campus، اللي تيكون داخل في المصاريف تاع هذاك السنة ولا تاع المنحة فقط. يعني no problem. كتمشي من المغرب عارف فين غادي تسكن direct. اه، بطبيعة الحال. Good. بالنسبة للسكن الجامعي كيكون داخل في المنحه، du coup الدري فاش كيمشي كيدخل نيشان ال chambre ديالو، يا اما chambre double ولا single ولا triple ولا quad، على حسب هو اشنو اللي اختار في الاول، وكيكمل l'enregistrement ديالو. بطبيعة الحال كيكون المرافق ديالو تما اللي من طرف agence اجيال، هو اللي كيساعدو باش كيتانستالا وصافي، يشري الفراش ديالو، المسائل ديالو، داكشي. صافي، كيتانستالا وكيتونجسترا مع المدرسه. دابا اللي يعني فهمت اللي السكن داز الجامعي عند ما كاينش. اسمح لي قاطعتك، اللي فهمت هو اللي داز عن طريق l'agence تيكون داك المرافق اللي ما تيتفرق بطبيعة عليه الحال. تي installer تماك. بطبيعة الحال. اش بالنسبة للصين، هي دولة اللي هي كبيرة بزاف وفيها ناس بزاف كتار، يعني كان هي من بين الدول اللي كنردوا ليها البال بزاف في l'accompagnement. صعيب ان الدري مثلا اول مرة يسافر وغادي يسافر للشينوا ك destination اولى في l'étranger ويمشي يتكلف راسو براسو في هادشي، impossible وصعيب. donc l'accompagnement بعدا ديالنا حنايا كيبدا من المغرب، من البي ديال الطياره. كنشوفوا les billets اللي كيكونوا شوية مرفقين في الثمن، كنجمعوا les groupes بطبيعة الحال، يعني كيمشيو groupe ماشي غير واحد ولا جوج. كنديروا لهم عاوتاني groupe واتساب هنا في المغرب، كنعطيوهم اخر التعليمات بخصوص ال bagage، بخصوص الحوايج اللي غيديو، الحوايج اللي ما يحتاجوش تما الى اخره. من بعد كنرافقوهم حتى للمطار، يعني كنتلاقاو معاهم في المطار ديالنا في المغرب، يا اما ال départ من كازا ولا من مراكش. après فاش كيوصلوا الدراري الشينوا كيتلاقاو السيد الاخر تما بال transport، يعني كيديروهم من المطار عاوتاني ديال la Chine حتى ال destination اللي غادي يمشيو ليها، يعني حتى المدينة فين غادي يقراو. Good، يعني من في ايادي سليمه، من هذا لهذا لهذا تيتانستالاو التلاميذ وصافي. ضروري، حيتاش حنايا déjà دزنا من هادشي، donc كنحاولوا ما امكن نتفاداو الاخطاء القديمه. وحيتاش مثلا les parents كيجيو عندهم واحد mauvaise expérience مع شي agence اخرى وهذا، donc انت ديما كتحاول تكون يعني الاحسن في هادشي كامل، في l'expérience اللي داز منها ال parent. ضروري خاصك تصلح هذوك الاغلاط اللي داروا الاخرين، وكيخصك يعني تهنى في الولد، حيتاش حتى مثلا الا لقى شي مشكل تما راه كتضرر انت وكيتضرروا الوالدين بطبيعة الحال والدري بطبيعة الحال اللي كاين في المشكل. donc صعيب انك تخلي الواحد بوحدو. تماما. صراحه. بارك الله فيك. بقات لنا تقريبا قل من 10 دقائق قبل ما يسالي هذا ال meeting. الله يكثر خيرك. بغيت نسول على هذا السؤال. جاوبنا على السؤال عن المنحة وكم ثمن كل المصاريف لمدة سنة. دابا هذا الطالب اللي سول هذا السؤال، يعني داك مصاريف السنة واش يدوي على المعيشة أو لا هو اللي مكلف براسو؟ إنما لا كانت المنحة راه كل شيء داخل في المنحة على ما فهمت. دابا المنحة مثلا الا كانت عنده جزئية راه كيبقى ليه واحد ال pourcentage كيخلصو في العام، تقريبا 1.5 مليون حتى ل 22 الف درهم في العام فيها القراية والسكن. هذه مليون هذه حتى بوحدها. 22، حتى 2 المليون و40 ألف. Voilà، فيها القراية والسكن. عاد زائد المعيشه، على حسب، كاين مثلا اللي كي يصرف 700 درهم في الشهر، كاين اللي كيصرف 500 درهم، كاين اللي كيوصل حتى 3000 درهم في الشهر، وكاين اللي كيصرف 10000 درهم في الشهر، يعني على حسب كل على واحد حساب وكيفاش انت كيصرف. انت وهذاك. Mais la moyenne ديال الدراري اللي كيمشيو بزاف عندك من 500 حتى ل 3000 درهم maximum، بالنسبة للدري اللي غادي كطالب وكيصرف كطالب، يعني كيخرج مرة مرة في ال week-end. Déjà ال transport ما كيحتاجوش يوميا بحكم السكن الجامعي قريب من les classes ديالهم، ما كيمشيو غير بالرجل يوميا، donc transport مرة مرة الا حتى شي حاجة بعيدة وصافي. شكرا جزيلا. قبل ما نختم بسؤال اخر، بغيت نقول واش هذاك الاندماج، ديك ال integration في ال Chinese culture، شنو هما النصائح اللي نقدروا نعطيو مثلا لهاد الطلبة ولا هاد التلاميذ يلاه بيبداو المسيرة ديالهم تماك؟ شنو هما النصائح، اش خاصهم يعرفوا، واش زعما باش يمشي مطمئن وكيعيش في واحد الثقافة اللي totally different؟ النصيحة الاولى اللي بغينا نعطي لهم هو انهم يديروا l'inscription مع agence اجيال، حيت ان شاء الله غادي تقات لهم كل شيء ان شاء الله بخير وعلى خير، وما غاديش بارك يندموا الله على فيك. l'expérience ديالهم معنا. ثاني حاجه، دابا الحياة اسهل على الاول، حيت حنا فاش يلاه مشينا ما كانش شي واحد اللي كيقول لك، كيعطيك واحد الفكرة واخا تكون غير مضببه floue شوية على Chinese people ولا على الشينوا عموما. دابا مثلا شي واحد الا جا نعطيه واحد الفكرة عامه، ولا كاينين ال videos في يوتيوب ولا بزاف ديال الامور. شنو هو يعني كناس هما طيبين بزاف، nice، يعني كيبغيو يعاونوا les étrangers، عزاز عليهم المغاربة بزاف. كدولة sécurisée بزاف، يعني ما عندكش مناش تخاف، تقدر تخرج وقت ما بغيتي، تهز التليفون ديالك على برا، ما كاينش اللي يقيس لك حتى شي حاجة ديالك. اللي نبغي ننصح بها، يعني الحاجة اللي نبغي ننصح بها هو الواحد يكون responsable على راسو ضروري، وماشي هاد ال responsabilité ماشي غيجي الواحد ويبنيها مع ال départ، حيتاش ضروري غيجي داك le choc، نقولوا داك الشهر الاول ضروري غيجيك داك le choc في الاول، حيتاش واحد الكوكب اللي هو مختلف تماما على المغرب. Voilà، هكا دايرين. Donc ما ديروش نفس الخطا ديالي انايا. انا فاش مشيت في الشهر الاول سديت على راسي في ال chambre، même المغاربة les amis ديالي تما اللي كنعرف ما كنهضرش معاهم، ما كنخرجش مع هذا. تتكون ديك ال cultural shock اللي هي a normal thing. Oui. Mais صافا، thank you، very clear. واحد الطالبة صيفطت لي واحد السؤال في واتساب اللي هو واش لا كملت القراية ديالها تماك. وشدات الدبلوم وبغات تخدم تماك، واش خاصها ترجع للمغرب ضروري او لا هي تجدد الوريقات ديالها تما وتكمل الخدمة تماك؟ وسولتني بالخصوص على teaching field and we still have 5 minutes. D'accord، هذا سؤال مزيان. بالنسبة غادي تكونفرتي الفيزا ديالها، الا كانت student visa وبغا تحولها ل working visa اللي هي Z visa، كيخصها ضروري دير ال exit، يعني تخرج من الشينوا وتدخل. ماشي بالضرورة تجي للمغرب، تقدر تمشي لشي دولة اخرى اللي قريبه من la Chine بحال South Korea ولا تايلاند ولا اي دوله. كيخصها غير تخرج من المهم la Chine باش ال exit خاص يكون تخرج. ضروري تخرج باش تجدد الفيزا تردها تاع عمل، تاع ماشي تاع studies. وتدفع study. دفع الفيزا ديالها، الاوراق ديالها يكونوا اصلا واجدين وكلشي، دفع الفيزا ديالها في l'ambassade ديال الشينوا اللي كاينه في ديك الدوله، وترجع عاوتاني la Chine، او لا منها دير منها حجه منها زياره، يعني ترجع للمغرب تشوف العائلة ديالها الاهل ديالها. وتدفع الفيزا ديالها، يعني تبدلها وترجع عاوتاني للشينوا تبدا الخدمة ديالها. المهم عندها هاد les deux choix. Voilà، حيت كاين بزاف تاع job opportunities. تنديو بعدا ال domaine تاع ال teaching اللي عارف انايا، ربما غيكونوا في نفس الدومينات اخرين، ولكن كاين اونلاين، كاين présentiel، بات تيطلبوا الناس بزاف. يعني كي يسالي نبدل هذيك الفيزا ديالي من student تناخذ فيزا تاع غادي بغيت نستقر تماك. Is that clear؟ هي working visa. Working Z. فيزا تتسمى working visa. Working visa. وكتشوف Z، حرف Z، Z visa. هي ديال الخدمه، هي الا كنتي teacher كتكون عندك هاد type of visa. جزيلا، بارك الله فيك. شكرا على الترحيب بهذه الفكرة وتلبية الدعوة، بارك الله فيك. ونتمناو نتلاقاو ثاني ان شاء الله، نهضروا على بولند ولا على another country ان شاء الله. الله، مرحبا، على راس العين. بارك مرحبا الله استاذ فيك. بالمعرفة ديالك. شكرا ومرحبا جزيلا. بالتلاميذ والطلبة اللي كتعرف. بالنسبة لل consultation راها gratuite بالنسبة للناس اللي الا بغاو يجيو l'agence وهذا. Voilà، راه كاينه، الا كنتي غادي يعني تصيل les adresses ديالنا، voilà هما. غادي نصيفطهم ليك. تصيفط لي les coordonnées باش نخليهم انا في ال description تحت الفيديو. ولا تخليهم. Voilà. باش نبقاو وال numéro دائما. التليفون ديالي حتى هو، اي استشاره سواء téléphonique ولا présentiel عندنا في les agences ديالنا ديال اكادير ولا ديال الجديده، على راسو عين، مرحبا. بارك كيف الله ما فيك. قلت لكم فابور، اللي بغى يجي ياخذ، ماشي بالضرورة يدير l'inscription، mais الواحد ياخذ les informations غادي يفيدو بطبيعة الحال. خليني نعاود ومرحبا. هاد الفكرة راها for free، اللي بغى ياخذ معلومات على الدراسة في الصين او لا في بعض الدول الاخرين راه كاينه for free، يتصل او لا يجي شخصيا for free، وماشي ضروري انك تسجل، يمكن التصل تتواصل معهم وعرف معلومات اكثر. الى اطمأن القلب ديالك ديك الساعة توكل على الله. بطبيعة الحال. شكرا الله جزيلا. يسلمك. سلمي لي على ال team، الله يحفظك. وحمزة مرحبا، سولي فيك واخت الخير. ايمان حتى هي، بارك الله فيك. ياك باب، شكرا السلام بزاف. عليكم. مرحبا شكرا بك. جزيلا. السلام عليكم. السلام عليكم.